السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم شهوة سعاد التقليديه. اليوم جبت لكم عصير بارد منعش وفي نفس الوقت اقتصادي ومتواجد في كل دار. وغدا ان شاء الله تسناونا نقدم معاه واحد الكيكه ان شاء الله بارده باش تقدموها مع هذا العصير. غنحتاجوا واحد 2 ليمونات كبار، واحد الحامضه كامله بقشرتها، يطرو ديال الماء وسنيده على حسب الذوق. في الخلاط ديالنا غنضيفوا دوك 2 ليمونات من بعد ما قشرناهم وضفنا وحيدنا لهم العظيمات. غنضيفوا ديك الحامضه كامله. انا كنحك عاد كنقطع باش نحاولوا على مونينيكس، بحيث الحامض كتكون القشره ديالو قاصحه. انا درت 7 المعالق وانتم على حسب الذوق. غنضيفوا ليطرو ديال الماء. هادي طرو ديال الماء انا باش كيجي شويه العصير خاطر بغيتو يجيكم شويه جاري زيدوا له الماء، المهم على حسب الذوق. من بعد ما طحنا غنصفيو العصير ديالنا. منين تصفيه ديريه في قرعه وديريه في الثلاجه ان شاء الله يبرد. كما قلت لكم هذا هو العصير ديالنا، كيجي منعش واقتصادي ومتواجد المقادير ان شاء الله في كل دار. ما فيش مواد حافظه بالنسبه للوليدات والعائله كامله، جاوك ضيوف او لا بغيتيه لراسك، المهم كيجي غزال. نتمنىكم تجربوا، وكما وعدتكم غدا ان شاء الله غادي نحط لكم كيكه بارده باش تقدموها ان شاء الله مع هذا العصير. نتمنى تزيدوا تشجعونا وتدعمونا، واللي ما عمرها ما شافت القناه تشجعنا باش دائما يوصلها الجديد. وكنشكر المشاهدات اللي كيدعموني، يزيدوا يدعمونا ويزيدوا يشاركوا معنا ويبارطاجيو مع صحاباتهم. وشكرا بزاف بزاف، وتسناونا فيديوهات لاحقين ان شاء الله. ومنين يدخل شعبان ان شاء الله انا غنقدم لكم مملحات ديال رمضان ان شاء الله، الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه ان شاء الله.